السلام عليكم. Voilà, vidéo هاد المرة نديروها على ضجة، ضجة كبيرة كبيرة، المونديال يا ديني. رحنا ما شغل كلي رانا موالفين نتكاليفياو les quarts، شغل واسمو خسرنا contre la Suisse d'une manière صح واحد، ماشي غير c'est l'entraîneur هذاك. على كل حال صح il a été à côté، mais il faut pas tout mettre sur le dos تاع الاخر. بعد وليد صادي الاخر ولات راه dépassé le stade sportif قدامنا. والله ما بيهم كاع، ما بيهم كاع ال finale ولا الاخر، ما بيهم كاع الاخر، بيهم ينحوا. كاين certaines pages مدعمين من المخزن و des racistes، certaines pages racistes، et je pèse bien mes mots. راني نقول بلي ما كان صفحات عنصريه، نقول لك هذا مقران، هذاك اسمه وليد صادي وزواف، واش واش جا باش تشوف بلي ça n'a rien à voir. وهما بهم كاع ينحوا وليد صادي parce que راهو déjà membre تاع la CAF. باش جينا نجيبو هذاك ال siège هذاك ça a été très difficile، كان vacant تاع la Libye وتون يا حسره. ودوك هذوك المراركة حبوا à tout prix يشعلوها وديانا manipuler بلي تمانيبيلو بالخف قدام منا، زعما كنحي صادي، زعما شغل يا حسره. إيه وما وليد صادي ما غلطش شغل في هذيك تاع الاخر، والله ما غلط، parce que l'époque تاع حاليلوزيتش لو الاخر ما سنيولوش ال contrat. Enfin على كل حال ما كانش حاب يسني، ما قنعوهش plutôt باش يسني ال contrat. ما كنتش مور Coupe du monde دار une très bonne Coupe du monde. ايه خلاص عليه شنو اسمه، ولاو يلوموا في روراوا، قال كيما ما سنيالوش وكذا، il fallait pas تطلعوا مع الاول كاع، il fallait signer وكذا. وحنا رحنا من باب هذيك تاع كنا قادرين نديرو، on était sûrs quoi نديرو très bonne Coupe du monde. و finalement او صرا واش صرا قدامنا، mais la faute تاع l'entraîneur واش جاب في président fédération ولا même سعيد فلاك هذاك هم ياكلوا له في لحمه وكذا. C'est vraiment bas. وانا قلت لكم صفحات مدعمه، ودوك لازم دوله. على كل حال دوله ماهيش راقده. على كل حال الله غير كاع الصحافه هادو صفحات غير هادو كاع غير راح تطربقهم كاع باذن الله. يا حسره بالكم الناس تاكل مدنيا ولا يا وتشتو يخلصوها غاليه vraiment، parce qu'il faut pas هكذاك، ils sont ingrats. شو وين كنا بلماضي جاب Coupe du monde صح دائما دي واسمو 19 كثر خير وكذا، موراها ما كان والو، aucune كلمه. تيليمينينا من la Coupe du monde deux fois، نخرجوا من la Coupe d'Afrique premier tour contre واش mes équipes موريتانيا. حاشا، enfin موريتانيا معليش، c'est un grand club، grande équipe، نقول له ما مش donc mais il faut pas بعد واحد يمرقها او وزعما شغل موالفين شغل كلي l'Algérie صرا تلعب غير les finales كذا تاع la Coupe du monde. او قلنا l'entraîneur صح il doit payer، enfin il doit partir، يعني sûrement يروح. Mais قلت لكم الغلطه الله غالب واحد، on peut pas réussir à tous les coups. وليد صادي دار الاخر، دار حسابه مع الله غالب. Mais لو كان دار très Coupe du monde وما سنيالوش وعيطوا له كاع les grandes équipes يولي كدا. شوف العرب هكذايا يكريتيكي وكريتيكي، والله غير quel que soit الاخر. لو كان ما رونوفلالوش واسمو كدا ودار Coupe du monde مليحه، تكاليفينا حتى la finale ولا واسمو، يا حسره نديرو به الاخر. Mais هادي on peut pas satisfaire tout le monde. Donc درت la vidéo هادي باش الناس دير رجلها في الماء شويه، اخطيكم من الاخر، ما تدخلوش في اللعبه تاع المخزن. حبوا à tout prix ينحوا وليد صادي، وليد صادي à tout prix حبوا ينحوا الدراع. Donc قلت لكم باش même ال poste ديالو تاع la CAF هذاك يروح، راه عندنا un siège تما ديني لازم ما كانش نحضروا عليه، ما فيهاش هضره كاع. وانا pour moi il a fait un très bon travail. الاخر ما اسمه contre la Suisse، هذه هي l'entraîneur هو اللي دارها، الله لا تربحه على كل حال ويخلص على كل حال. و l'entraîneur ما شاء الله، ان شاء الله واسمه normalement عنتر يحيى، والله غير vraiment انسان وطني، الله غير خدام وباين بلي هو سيد حسن professionnel في الدم كاع. Donc كيما عطاو la chance البلماضي دار الاخر، وعنتر يحيى il mérite une chance كاع. و Dieu sait que عنتر يحيى en tant que joueur دار اكثر من واش دار بلماضي pour l'équipe nationale en tant que joueur، انا نقولها. Donc هذه هي. Donc j'espère que je vais être pris au sérieux. ما تدخلوش في اللعبة هادو تاع الاخر. حبوا à travers وليد سعدو حبوا يريقليو les comptes ديالهم اصحاب المخزن و voilà، هذه هي والسلام عليكم.